هلو بنات عمري، شلونكم؟ شخباركم؟ اموركم؟ صحتكم؟ الاحوال؟ ان شاء الله الكل بخير وصحة وسلامة. طبعا مشتاقة لكم كلش هواي واسفة على الانقطاع، ورجعنا لكم بفيديو جديد، وان شاء الله هذا الفيديو ينال رضاكم واعجابكم. حبايبي هنا طلبت طلبية فوصلتني وحبيت اصورها لكم واراويكم شنو طلبت. طلبت شلحات صيفية وهماتين طلبت مكياج. هاي اول شلحة طلبتها، لونها رصاصي وكلش مريحات باللبس ولونهم هادئ، واحب الاشياء الناسكة. انا ما احب الاشياء يعني ال over، احب الاشياء الناسكة والحلوة. وهماتين هاي الثانية لونها بنفسجي، وهاي خامتها كلش حلوة وباردة. يعني البنية اللي طلبت من عندها الطلبية توفر دايما يعني بضاعتها كلش حلوة ومرتبة، والخامة مالتهم تجنن ومريحات باللبس. وهاي الثالثة لونها ردت اقول رصاصي، لونها اصفر، العفو، لونها اصفر. هذا حبايبي قولوا لي شنو بالتعليقات، شنو رايكم بالطلبية اللي طلبتها، حلوة لا؟ يعني كتبوا لي. وهماتين هاي كلش مريحة باللبس يعني وناسكة ومرتبة، والخامة مالتها يعني كلش حلوة وباردة، يعني تعرفون لأن الجو حار، يعني مو مال دهاديش وهاي والصيف وكذا. هماتين طلبت هذا التراك لون بنفسجي فاتح، يجي 3 قطع، بيجامة وتيشيرت وشورت، هذا شكله يكون. وطلبت مكياج، فطلبت هنا gloss مال شفة نوعيتين، وطلبت highlighter إضاءة، وطلبت contour يعني مال تحديد الأنف والوجنات، وطلبت قلم حاجب. حبايبي أنا وصلت لنهاية الفيديو، أنا كلش أحبكم، مع ألف سلامة، bye bye.